شكراً على اللي عملته معي. أنا عملت إيه؟ أنقذتني وخلصت عليهم. أنتِ فاهمة غلط. لا، فاهمة صح. أنت شجاع أوي. بس ممكن أسمعك على القهوة؟ ممكن. من الشرق البعيد حيث نشأت الفنون القتالية وتوارثتها الأجيال في جبال وسهول آسيا، جاء التنين الصغير بروسلي ليحتل هوليوود بيدين فارغتين ومهارة لا مثيل لها. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الفنون القتالية في عالم السينما. قولي بقى أنت مين؟ أنا عبود. بس مين الجراند ماستر بتاعك؟ لا، هو في جراندات كتير وكلهم أساتذتي، بس أنا بحب أعتمد على نفسي. بقول لك إيه، ما تيجي نعرف بعض أكتر؟ طب أنا عايزة أشوف حركة أخيرة. حركة إيه؟ التورنيدو كيك بتاعت بروسلي. إيه ده؟ أنا لازم أمشي. ليه؟ حاسس إن في ناس محتاجين مساعدة. أسيبهم يا ليه؟ أسيبهم؟ لا روح بسرعة. ولد بروسلي عام 1940 لأبوين صينيين في مدينة سان فرانسيسكو. ظهر لأول مرة في هوليوود عندما كان رضيعاً لم يتجاوز 3 أشهر في فيلم جولدن جيت جيرل. في طفولته تعرض بروسلي لتنمر الأطفال عليه بسبب أصوله الصينية، وعند عودته لموطنه الأصلي كانت تلاحقه مضايقات الأطفال أيضاً بسبب جنسيته الأمريكية. من هنا نمت عند الطفل المعجزة الرغبة في تعلم فنون القتال، فإما أن يكتسب احترام خصومه أو يوسعهم ضرباً دفاعاً عن نفسه. خلال سنوات قليلة أصبح بروسلي الصغير ماهراً في فنون القتال، مدرباً وملهماً للآخرين. درس الفلسفة في الجامعة وافتتح عدداً من الأندية الرياضية لتعليم فنون الدفاع عن النفس، وسعى جاهداً لدخول هوليوود. كان حلمه أن يمسح صورة الرجل الآسيوي النمطية التي كانت سائدة هناك، ليرسم بدلاً منها صورة أخرى بألوان الكرامة والبطولة والمساواة. ثاني وضعية قتال. يا افتح ايدك هنا، اسمعك هنا. افتح ايدك، افتح ايدك. طيب أنت شو اللي خليك تعمل هيك بس؟ أعمل إيه يا ريتا؟ أهو اللي حصل ده. ما قدرتش أقاوم وهي عمالة تقول فيها الشعر عشان أنقذتها. كان نفسي أكون أنا بجد اللي أنقذتها. وبعدين أنا قلت لها كتير بس هي اللي أصرت. والله هي اللي أصرت. طيب يعني أنت بدك تصير مارشال آرتست بأسبوع واحد؟ لا، أنا عايز أكون لاعب فنون قتالية. هي ذاتها. على العموم أنا جبتك لعند مدرب هيك بيعطيك حركتين تعملهم قدامها تتهرب من الموضوع. يعني هيساعدني أعمل عرض قدام أبو ليه وأكسب قريبهم اللي جاي من الصين ده؟ لا ما فهمت. أي عرض؟ لا، ما أنا ما كملتلكيش. ده غير إن ليه طول الوقت عايزاني أعمل لها حركات أنا مش عارفها أصلاً. كمان عايزاني أعمل عرض قدام باباها عشان يقتنع بيا. وكمان لمحت لي إن في منافسة مع واحد قريبهم جاي من الصين، وأنا عندي إحساس إنه هيضربني عشان بيلعب كونغ فو. عندك إحساس؟ لازم يكون عندك يقين يا عبود. ريتا جيبيه وتعالي. يلا عبود، يلا بك. كأي رحلة ملحمية بدأ حلم بروسلي بالتعثر والفشل، فهوليوود لم تكن ترحب بالوجوه الأجنبية إلا في الأدوار الثانوية. Why do you suppose Herb wants to meet in the park? He's frightened. هكذا بدأ أسطورة الكونغ فو رحلته بأدوار ثانوية كان أهمها دوره في سلسلة The Green Hornet. وبعد عدد من المحاولات اقتنع بروسلي أن لا مكان له وسط الأمريكيين بسبب أصوله الآسيوية، فقرر العودة للصين. شكل هذا القرار نقطة التحول في حلم البطل الأسطورة، ولكن هذه المرة من بوابة هونغ كونغ وليس من بوابة هوليوود. يلا قم، رجلك يسار قدام، خذ وضعية قتال، رفع ايديك هنا،
افتح ايدك. أنا. جود. افتح شوي رجلك. عينك علي. في هذا الوقت كانت هونغ كونغ مركزاً لصناعة السينما، ومع ازدهار الفنون القتالية فيها كأحد التقاليد الثقافية انتبه المنتجون لفرص نجاح أفلام فنون القتال. كانت أفلام الفنون القتالية الآسيوية تتطلب ممثلين من نوع خاص، ليسوا نجوماً في عالم التمثيل فحسب، وإنما أبطال حقيقيون في القتال. يجيدون توجيه الضربات القوية والركلات السريعة لخصومهم، وهو ما كان ينطبق تماماً على بروسلي. ريتا انا مش حاسس بايدي وجسمي كله متكسر. حبود الجاف شوي، بعدك أول نهار. شكرا طمنتيني. بعد عودة بروسلي إلى هونغ كونغ جاءته الفرصة الذهبية مع المنتج ريموند شو لبطولة فيلم The Big Boss. حقق الفيلم نجاحاً منقطع النظير في شباك التذاكر ومراجعات النقاد على السواء، وكان بمثابة البوابة التي دخل منها بروسلي إلى عالم شهرته الآسيوية. عرف بروسلي مكانه الصحيح، وتمسك المنتجون بحصانهم الرابح، فتكرر نجاحه في فيلمه الثاني Fist of Fury، وفي فيلمه الثالث The Way of the Dragon. رفع بروسلي مستوى التحدي، فلم يكتفي بالقيام ببطولة الفيلم، بل كتبه وأخرجه وشارك في إنتاجه، وقام كذلك بتصميم النزالات وتدريب الممثلين والإشراف على كل التفاصيل الصغيرة. كان لابد أن يصل صدى نجاح أفلام بروسلي إلى أمريكا. 3 ضربات خاطفة وقوية من التنين الصغير أثارت اهتمام منتجي السينما في هوليوود. بروسلي الآن هو من يتلقى عرضاً لإنتاج فيلم مشترك مع شركة وارنر براذرز، التي رصدت ميزانية خيالية وقتها بلغت $850,000 لإنتاج أولى بطولات بروسلي في هوليوود. هكذا ولد الفيلم الرابع لبروسلي، وأصبح واحداً من أشهر أفلام الفنون القتالية على الإطلاق، وأول فيلم كونغ فو أمريكي Enter the Dragon. في هذا الفيلم وصل بروسلي إلى مستويات جديدة من الجودة فيما يتعلق بتصميم المعارك وتنفيذها. أضف إلى ذلك المؤثرات الصوتية التي ضاعفت من تأثير ضربات بروسلي السريعة والقوية أصلاً. حقق الفيلم نجاحاً غير مسبوق في شباك التذاكر، وصنع قاعدة جماهيرية عريضة لأفلام فنون القتال في كل أنحاء العالم. بدأ الجميع بالتخطيط للمشروع الجديد للنجم الساطع، وكان عنوان الفيلم القادم Game of Death. هل كان عنوان الفيلم نذير الشؤم؟ ربما، فعلى نحو مفاجئ مات بروسلي وهو في عمر 32. بعد كل النزالات التي انتصر فيها خسر الفتى الأسطورة في لعبة الموت. مات التنين الصيني حتى قبل أن ينعم بالنجاح التاريخي لفيلمه Enter the Dragon. أضفى هذا الموت المفاجئ على قصة بروسلي هالة من السحر، وتحول إلى أيقونة عالمية ورمز للمقاتل الشجاع وصاحب الفلسفة الملهم. لي دي ريتا دي لي. تشرفنا. أهلا وسهلا فيك. عبود حكى لي عنك كتير. وحكى لي عنك كمان. إيه اللي حصل عيدك؟ جزء بسيط بس. أكيد كنت بتكسر حاجة. مزبوط، كان عم بيكسر حجر كتير كبير بالون انش بانش. طب واللي فيه وشقتك؟ الحجر لما كسرته طلع منه طرطش في وشي. Be water my friend. مين قال كده؟ مين اللي قال كده؟ أكيد بروسلي. أكيد بروسلي. لا يجب أن يموت بروسلي،
كان هذا هو لسان حال المنتجين في هوليوود. لابد من تجهيز خليفة للأسطورة فوراً وقبل أن يتراجع زخم أفلام الفنون القتالية والجنون بشخصية بروسلي الساحرة. أراد المنتجون أن يستنسخوا بروسلي في شكله وأسلوب قتاله، فقدموا عدداً من الممثلين الذين يشبهونه في الشكل والاسم حتى، ولكن مع تغيير حرف واحد، مثل ما يفعل مقلدو الماركات العالمية. أشهر هذه التجارب كانت مع الممثل التايواني هو تشونغ تاو، الذي تم تقديمه باسم بروسلي باستبدال آخر حرفين من اسم بروسلي الأصلي، وقد قام ببطولة الجزء الثاني والثالث من فيلم بروسلي فيست أوف فيوري. لم يحقق أشباه بروسلي أياً من نجاحاته أو شعبيته، وبشكل عام لم يستطع أحد الاقتراب من مكانته في أفلام الفنون القتالية. لكن في أواخر الثمانينيات ظهر اسمان كان لهما حضور جماهيري كبير أعاد للأذهان لقب خليفة بروسلي من جديد، وهما ستيفن سيغال وجان كلود فان دام. انتمى بروسلي إلى الكونغ فو كرياضة وتقاليد، أما جان كلود فان دام فقد كان بطلاً رياضياً لا يهزم في الكيك بوكسينج، وقد سبق له أن حقق رقماً قياسياً بالفوز في 18 مباراة بالضربة القاضية، وهو ما حمسه لترك بلجيكا موطنه والبحث عن فرصة للنجاح في هوليوود. الصدفة قادته لأحد المنتجين، فبدأ يؤدي أمامه حركات الكيك بوكسينج لعله يقتنع بإعطائه فرصة. حصل بطل الكيك بوكسينج على بطولته الأولى في فيلم No Retreat No Surrender، والذي حقق النجاح بسبب أسلوب فان دام القتالي المعتمد على حركات الكيك بوكسينج والركل السريع بالأرجل، وهي الحركة التي أعجبت الجمهور باعتبارها شيئاً جديداً، بالإضافة إلى علامة فان دام المميزة حركة السبليت الشهيرة. وسرعان ما أصبح فان دام واحداً من أشهر وأنجح نجوم أفلام الفنون القتالية. شهدت أواخر الثمانينيات بزوغ نجم بطل آخر من أبطال أفلام القتال، وهو ستيفن سيغال. لو كان فان دام قد نجح بقدمه، فإن سيغال لا يستخدم قدمه على الإطلاق، فقد كان ممارساً لرياضة الأيكيدو التي تعتمد على الدفاع بالأيدي واستغلال نقاط ضعف الخصم للإيقاع به بأقل مجهود. بدأ سيغال مسيرته بفيلم Above the Law عام 88، ثم توالت بعدها الأفلام الناجحة، كما ظلت المنافسة بين الثنائي سيغال وفان دام على إيرادات أفلام فنون القتال قائمة طوال فترة التسعينيات. أنا خلاص أقول لها على كل حاجة، مستحيل أتعلم كونغ فو في أسبوع. ده ما الحل؟ الحل إنه أبوها والراجل اللي معاه ده يختفوا. شو بنخطفهم يعني؟ لا ما نخطفهم يعني للدرجة دي، إحنا ممكن نعطلهم. بقول لكم إيه، ما تشغلوا لنا فيلم. هشغل لك فيلم لجاكي شان. كونغ فو تاني لا. لا اسمع، ده فيلم كوميدي، أي نعم هو كونغ فو لكن حيموتك من الضحك. عند تصوير فيلم The Fist of Fury أثار اهتمام بروسلي فتى صغير كان ضمن فريق كومبارس الممثلين الذين يتركز دورهم على تلقي الضربات والسقوط على الأرض. كان الفتى هو جاكي شان الذي سيضفي على أفلام القتال اليدوي نكهة خاصة مختلفة تماماً عن كل ما سبق. كان جاكي شان الأقرب لخلافة بروسلي في هونغ كونغ، وجاءت أولى المحاولات في فيلم نيو فيست أوف فيوري عام 76، لكن الفيلم لم يحقق النجاح المطلوب ولم يلفت جاكي شان الأنظار. قرر بعدها أن يخلع عباءة بروسلي تماماً وأن يقدم خلطته الخاصة التي تعبر عنه. قرر جاكي شان تقديم حركات الكونغ فو ممزوجة بنكهة كوميدية خفيفة الدم في فيلم Snake and the Eagle's Shadow. هذا الأسلوب الكوميدي هو ما سيصنع شهرة جاكي شان العالمية في السنوات التالية.
عندما انتقل إلى هوليوود وجد جاكي نفسه مقيداً بأساليب صناعة الأفلام الأمريكية. صحيح أنها مشاريع ذات ميزانيات ضخمة، لكن المشرفين عليها كانوا يراهنون على تقنيات التصوير والمونتاج أكثر من ثقتهم بالأداء البشري. فكانت كل حيل الكاميرا التي تساعد ممثلين مثل أرنولد شوارتزنيغر، سيلفستر ستالون في أفلام الحركة تعمل فقط على إخفاء مهارات جاكي وإعاقة موهبته. هو الذي يرغب في أن تلتقط الكاميرا كل حركة يقوم بها ويحرص على أن يتعرف عليها الجمهور. لذلك أحاط جاكي نفسه بفريق يتقن جميع أفراده فنون الدفاع عن النفس، يفهمون بعضهم بسرعة، يدركون تماماً مواقع الكاميرات وما يفترض أن يفعله الأعضاء في كل جزء من الثانية بدقة بالغة. وقد تعرض جاكي شان مراراً للأذى أثناء تصوير أفلامه بسبب تأديته للمشاهد الخطيرة بنفسه. انت بتقولي ايه يا لي؟ يعني ايه باباكي مش هيجي؟ تعب فجأة؟ لا ألف سلام عليه. حاجات سخنة كتير بقى. ايه مشكلة في القلب؟ لا خلاص بلاش الحاجات السخنة. والله مش عارف اقول لك ايه يا لي. كان نفسي اعمل عرض قدامه والعب قريبكم اللي اسمه ايه ده؟ اللي اسمه ايه ده؟ بونجلو ده. لكن نعمل ايه بقى؟ خلاص خيرها بغيرها. ايه؟ انت بتقولي ايه؟ لا ما تخضتش. خلاص ماشي الموضوع سهل. حاضر يا لي ماشي. في امان الله، في امان الله يا لي. ايوه يا ريتا، خبر حلو وخبر وحش. اللي الحلو؟ ابو ليه مش هيجي. طيب منيح الحمد لله. بس هي عايزاني ابعت له فيديو وانا بلاعب حد عشان يتاكد من قدراتي. انا كده فضحتي هتبقى صوت وصوره على الملأ، انا مش عارف اعمل ايه. طيب سكر، أنا بتصرف. كل شيء رح يطلع مثل الحقيقة وأحسن، بس انتبه إذا دقت لي ما ترد لحد ما أخلص شغل. طيب ربنا يستر. تحتاج أفلام القتال إلى مصداقية عالية، يجب أن يظهر كل شيء وكأنه طبيعي، فالنزالات هنا هي روح القصة وجوهرها. ولهذا فالمشهد الذي يستمر لدقائق على الشاشة قد يستغرق أياماً طويلة في التحضير له. Come Samuel, hit me with the knee. Again. Got it? في البداية يصمم المشهد على يد مصمم معارك قتال، ثم يتم التدريب على الحركات ببطء حتى يتقن كل فرد دوره. لابد أن يحفظ الممثلون عدد الخطوات، الضربات المتبادلة، وقطع الديكور التي ستستخدم في النزال. كما يتم التدريب على المعارك بالحركة البطيئة مرات ومرات حتى يتقنها الجميع. وفي التصوير تبدو وكأنها عراك حقيقي بحركات سريعة فعلاً أمام الكاميرا. لا يحدث كل القتال بالأيدي العارية، قد يتطلب الأمر أن تضرب خصمك بسيف أو منضدة أو كرسي، فاستخدام الأسلحة البيضاء أو الأشياء الصلبة يرفع من مستوى الإثارة بالنسبة للمتفرج. يلجأ صناع الأفلام بالتالي لاستخدام أدوات مزيفة بدلاً من الحقيقية التي قد تسبب الأذى، أدوات خفيفة الوزن أو من مواد قابلة للكسر بسهولة ولا تحدث ضرر. لكن ماذا لو أردنا أن نزيد من تأثير الضربات؟ يمكننا بسهولة استخدام الأسلاك الخفية. عندما يركل البطل خصمه فإنه يتراجع خطوات بسيطة إلى الوراء، لكن لو أردنا زيادة تأثير الضربة فيمكننا ربط الخصم بأسلاك خفية تجذبه عند ضربه عدة أمتار للوراء لتبدو الضربة أقوى وأكثر تأثيراً. لكن الحيلة الأكبر في أفلام القتال
تظل هي الكاميرا بالتأكيد، فزاوية تصوير خاطئة أو مكان خاطئ للكاميرا يمكن أن يفسد كل التخطيط والتدريب والحيل المتقنة. ليست الصورة فقط، المؤثرات الصوتية تبقى واحدة من أهم عوامل نجاح أفلام الفنون القتالية. لو عرضنا لك أفضل مشاهد القتال دون مؤثرات صوتية سيقل اهتمامك بها بنسبة كبيرة. أصوات اللكمات وركلات والتحام السيوف، السقوط على الأرض، صوت تهشم الزجاج، تكسر الأدوات، ولهات المقاتلين وآهاتهم وهم يتلقون الضربات أو صيحاتهم، كلها أصوات تساعد في وضع حالة الإثارة والتأهب في أعلى درجاتها. Thank you guys. كده خلاص؟ هيك بنكون عملنا اللي علينا. رجعوا جعلان. مالك يا ريم، مش عاجبك الفيديو؟ عبود، أنا فهم كل حاجة. فهمتي ايه؟ اللي صور المشهد ده واحد صديقي. كل حاجة كده في كده. كنت عايزاني اعمل ايه وانا حاسس ان كل مشاعرك ليها علاقه باني بعرف اعمل حركتين؟ أنا مش عاوزة أعرفك تاني. ما عليك، هي هيك كنت رح تكتشف حبل الكذب قصير ولا شو يا عزام؟ عزام شو رأيك؟ ايوه انت صح، النودلز دي خطيره. عبود، انت لازم الفيلم الجاي يكون عن الصين والفنون القتالية. ايوه، وممكن تسميه تنين المساكين. انا مش هعمل فيلم عن الفنون القتاليه، انا هتعلم فنون قتاليه بجد المره دي. هكون اعظم مقاتل في التاريخ، اعظم من بروس لي، من جون جونز، جان كلود فان دام، تشاك ليدل. بطل كده بقى. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.